لا مكنوني دعمما ولا شيء. صفقة القرن لن تمر، وفلسطين كانت ولا تزال وستبقى إلى قيام الساعة وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. كانت وستبقى عربية إسلامية، أولى القبلتين وثالث الحرمين الشريفين. شأن العروبة يعنيكم ويعنيني، لا بارك الله في كل الملاعين. وحالها لم يعد حالا نسر به، فقد تراجع في دنيا وفي ديني. أمست عروبتنا في كف أمريكا وأصبحت لعبة الغربي والصيني. تمزق الجسم والبنيان وانفرطت، وضاعت القدس والجولان يا عيني. وقد تضيع غدا سيناء بعدهما، إن خيم الصمت في كل الميادين. يا مدرك الخلق أدرك أمتي ضاعت، واحمي حماها يا حسبي ويا عوني. مبروك المرامي